السلام عليكم ومرحبا بكم معايا فيديو جديد على قناة فاطمة. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ توحشتكم ورجعت لكم هكا فيديو جديد. مازال راح عند فرنسا، قولوا لي طولتي في فرنسا. مازال راح عند فرنسا البنات. هاد الصباح هذا فقت بكري صراحة، ملي مشيت كنوض، المهم ماشي بكري ولكن تنحاول اني ما نوصلش مثلا ل 11 ولا 12، 8 هكا 8 ونص كنوض كنصلي ومن بعد كندير قهوة وكنكون بوحدي، كلشي كيكون ناعس. كندير قهوة باش نتمنظر بداك المنظر الجميل الصباحي الرائع هكا، بغيت نشبع عينيا ونشبع خاطري بالمنظر الزوين هكا باش ما يبقاش خاطري فيه. ايوا هانتوما تشوفوا معايا صباح زوين هذا. هاد الصباح هذا زعما نوينا غادي نخرجوا، و هكا درت شوية تاع المسمن، كنت درت بزاف ديال الحوايج وشاركت معكم هاد اللقطة هادي ديال المسمن هكا باش نلقاو هكا باش نديرو goûter ولا الفطور. صراحة انا عند عمتي خديت راحتي بزاف، خديت راحتي بحال اللي راني في الدار. عرفتوا داك الانسان اللي تينوض يطيب، هي انا تنطيب وعادي زعما عادي بحال اللي راني عند ماما ولا عند اختي ولا في داري. خصكم تعرفوا البنات باللي واحد عمتي واحد العلاقة spéciale عندي معها. انا كاع ماماتي عزازات عليا وحتى خوالاتي عزازات عليا، ولكن هاد عمتي عندي معها علاقة spéciale. كنهضروا بزاف، كنشوفوا، ما كناش كنشوفوا بزاف، ولكن هاد زعما هاد مؤخرا ولا كنشوفوا بزاف. راكم عارفين انا كنت في المغرب من بعد جيت هنا وهي في فرنسا وداك الشيء، فما كناش كنتلاقاو بزاف، ولكن علاقتي معاها muy spéciale وزوينه بزاف. فيها صاحبتي وفيها كل شيء. تعاودوا يعني واخا بيناتنا واحد شوية تاع l'âge، ولكن كتحسوا بال mentalité بحال بحال، وداك l'esprit عندها داك l'esprit شبابي. voilà فهمتوا، كتفهمك شنو بغيتي تقولي المهم بحال هكا يعني عندها فيها شوية من اختي نجوى، وهذا الشيء اللي كاين. فالمهم سالينا فطرنا وداك الشيء. انا تنبغيش نبين لكم الكوميدات بزاف هكا باش غير الماكلة الماكلة الماكلة، بغينا نخرجوا بزاف ومن بعد الماكلة غادي تجي من بعد غادي نصور لكم بزاف تاع الماكلة. المهم عرفتوا راه عندي الدوبامين عندي طالع، داكشي علاش كتشوفوني كنضحك بزاف. من بعد شدينا هكا الطريق، ما بغيتش نسرع لكم هاد اللقطة هادي. هاد البلاصة كندوزو منها كتحمقني، فيها داك الشجر هكا ملاصق، يا سلام يا سلام. كنقول لعمتي سوقي غير بلاتي صافي. المهم كنا غاديين لواحد المول سميتو Val d'Europe، رائع جدا زوين بزاف. مول فيه بزاف تاع les marques، وكتخرجوا برا، يمكن انا كنت قلتها لكم déjà، وكتخرجوا برا داك المول عاوتاني كاين شنو سميتو la Vallée Village، فيها عاوتاني les marques Gucci، شنو هذا Yves Saint Laurent، Prada، Michael Kors، Furla، محمد ارماني، دوك كاع دوك les marques يعني اللي معروفين كيكونوا تما. من بعد كنت انا صراحة باغية نكسي بناتي من هنا، وحتى انا كانوا يعني خاصني نصواب، راكم عارفين يعني في les soldes الانسان كيستغل. فقالت لي عمتي علاش غادي ديري les soldes تما حتى تجي هنايا، وفعلا تما في فرنسا يعني les soldes في فرنسا احسن من ديال اسبانيا. لا الموضة، يمكن البنات اللي ساكنين في اسبانيا غادي يفهموني، لا mode كموضه لا ديال الوليدات لا كل شيء، لا في الاثمنه يعني تما كيكون des promotions احسن من هنا. هنا جيت ل Kiabi زيت ما عجبني والو، ما شريت منه حتى حاجة صراحة. مشيت les magasins بزاف ولكن ما كنقدرش نصور مع la poussette، بعض المرات يشدها لي راجلي، بعض المرات انايا، ولا كنسى كنسى، حيت كما قلت لكم بزاف هذه ما صورت، فبزاف ديال الحوايج ما كانوا زوينين كان ممكن نصورهم بطريقة احسن، ولكن كنساها صافي. في Kiabi كاين كل شيء تبارك الله ما شاء الله، يعني كاين ديال الدراري الصغار، تاع الرجال، تاع العيالات، تاع النساء الحوامل، وتاع les bébés كما قلت لكم. ولكن ما خديت حتى حاجة، داكشي اللي عجبني ما كنلقاش فيه la taille تاع بناتي، وليا انايا ما تلقاش بزاف الحوايج. يعني ليا انا كمحجبه. مثلا لقيت كسيبه تلقاها طويلة ولا عفوا اليدين قصار ولا، فما داكشي ما تيصلح ليش. ولكن رغم ذلك شريت. انا غادي نوريكم شنو شريت. صافي هنايا دويره هكا في هاد المول ما شاء الله كبير. هذه بنتي بجبد هذوك الرجيلات. هنايا كنت في Auchan، كنت كنقلب على les couches هنايا لبنتي والماكله ديال الدراري الصغار. حيت انا صراحة خلطت لكم فيديوهات، ما صورت لكمش داكشي بانتظام، حيت كاين شي بلاصة مشيت لها جوج مرات عاد مشيت للبلاصه الثالثة، داكشي ما بغيتش ندير لكم الاعادة. صافي يعني كنت دخلت لل Primark، كنت شريت شي حوايج ماشي بزاف، ومن بعد هكا كنقلب رحله باش نقلب السبرديله لبنتي. بنتي باغية سبرديله كحلة، ولكن انا هاد ال style هذا اللي هي لبست انا ما عجبنيش، حيت بحال جاني بحال ديال الاولاد. صافي عجبتني par contre هاد الفيلة هادي، في الاخر ديتها لها هي. بحال هادي كانت يمكن ب55 خلوها ب30 اورو. زوينة فنيونه و la marque فيله وهذا. صافي يعني كنفضل اني نزيد شوية ونجيب لها شي حاجة اللي هكا ماركة كتبقى لها مزيان، حيت الوليدات الصغار صراحة كيكرفسوا وكتبقى حتى الرجل مرتاحة، ما كيخنازو ما والو. voilà شريت لهم هاد les espadrilles من JD. صافي وكنت هكا ضرب الدورة في كلشي، انا كنصور لكم كلشي. ومن بعد مشيت انا وعمتي ل Etam، دايرين les soldes زوينين حتى هما، كانوا دايرين كتاخدي deux pièces ولا troisième deux articles ولا troisième كيعطوها لك فابور، يعني كتخلصي الغاليين والرخيصين يعطوها لك فابور يعني. ولكن في الحوايج اللي soldés، وانا عجبوني شي حوايج ولكن la taille ما كايناش. كاين des robes زوينين عندهم، des robes زوينين style هم هو زوين، des robes فنيونين ولكن ما كتلقايش la taille، ولا كتلقاي داكشي اللي فيه la taille داكشي صغير. من بعد خديت واحد la chemise و pantalon و chemise اخر، كانوا يمكن 50%. وهذا هو ديال هذا هو البلاصة اللي Point Valley Village، هذا هو اللي كتدخلي لها كتلقاي كاع les marques Lacoste، وهذا كتمشاي كتشوفي بغيتي تقهوي تما. صراحة زوين بزاف، انا عجبني. هكا درت شفت هكا تيندات برادا، داك les marques اللي معروفين كتلقايهم تما. هذا هو. كيمشي معايا حاولت نصور لكم حتى les prix. شوفوا هذا تنمرنا عليه انا وعمتي، صراحة انا اللي تنمرت عليه. عرفتوا شفتوا شحال غالي، شفتوا le prix ديالو. ومشي ملي مشيت عندها للدار لقيت هذيك اللي كتمسح الغبرة بحالها بعدا نفس اللون، قلت لها انت ها هو ديري له السميطه وصافي. ولكن هاد فيولا فيها الحويجات. رائعين جدا. زعما اللي باغي، شوفوا راه كاين ثلاثة ديال بريسيوس. هذاك الاخر هو الثمن ديالو بحال هذا غادي يبقى ب 129 اورو، ولكن زوين، يعني كتاخدي شي حاجة اللي ماركه، زوين، ما كيديموداش، voilà، ما كيديموداش وما كيخسرش دغيا، وكتكوني هازه ماركه، ماشي كي هازه داكشي ديال 10 اورو. هذا حتى هما زوينين، ولكن ما نعرف كل واحد كيفاش. هادي انا كنت كنقيس الصيكان، ولكن بحال هذا جاني صغيور، تعجبوني شويه، يعني يهزوا البزطام، يهزوا هادي، يهزوا هادي. صراحة ال shopping وباش تدوروا في التندات خصكم اولا المراه. مثلا بحال انا راجلي ما عندوش خاطر نهائيا يدخل في هادشي. بحال دابا انا راجلي خليته جالس في واحد البلاصة وكندورو انا وعمتي راسنا، وخص شي واحد اللي يكون عنده الذوق بحال عمتي، تقول لكم الحاجة نيشان، واش جات زوينه، ماشي زوينه، غاليه، رخيصه، يعني شي حد اللي عنده هكا وشي حد اللي عنده الصبر. هي مراة، يعني الرجال ما عندهمش الصبر نهائيا. هذا هو، يعني هذا هو اللي تيبغيو هاد التيندات وداكشي، هادشي اللي تيبغيو. صراحة هاد النهار كان داز فن، داز زوين بزاف. خرجنا تقريبا من 1 ولا وحنا خارجين، ولا من 12 يمكن وحنا خارجين، حتى شي 9 ولا 10 ديال دخلنا. داز النهار فنيون. هنايا جينا ل Guess، هكا كنشوف هاد les accessoires اللي عندهم و les montres وهذا. الصراحة كنت باغية شي ساعه، ولكن ما لقيتش داكشي اللي غادي يعجبني. مرة اخرى ان شاء الله. صراحة كنت باغية ساعه، يعني شي ساعة هكا، فهمتوا، يعني ساعة كديروها زوينه. انا عندي متعه ندير سوايع زوينين. صافي، شوفوا هنايا les espagnols اللي عندهم فنين زوينين. غادي نوريكم اللي عجبتني. حتى هذه زوينه، ولكن عجبتني هذيك البيضة وفيها Guess، والبيضة ديالها هي عجبتني. شوفوا هذه فنه، وتيكون les prix ديالهم بحال نايك، بحال كيكونوا 100، 120، 80، كتلقاو كاع les prix. هذه هي اللي عجبتني، حمقتني، فنه مستيليه، ولكن كنت شريت، يعني ما عرف شحال هادي ال prix ديالها، 100 يمكن ولا 80، مبقيتش عاقله. هادي عجباتني بزاف. شوفوا الكحله ديالها حتى هي فنه، ولكن البيضة روعه. كاين دوك les sandales ديالهم، دوك الصبابط حتى هما عاوتاني عندهم style. كاين شي حويجات زوينين، ولكن هذاك الشيء على حسب كل واحد و le style ديالو، كل واحد داكشي اللي تيعجبو. راه كيقول لك لا ولا اختلاف الاذواق لا بارت السلع. انا كنشوف شي حوايج كيهزوهم الناس وغاليين، تنقول ياه، ولكن هذاك هو الذوق ديالهم. حتى انا شي خطرات كنهز شي حاجة وكتعجبني شي حاجة وكنلبسها، ولكن واحد اخر ما غاديش تعجبو. هذا هو، الاذواق تختلف. صافي، عندهم هنايا الحوايج، عندهم des chemises داكشي، وعندهم الصيكان، ولكن شفتو عجبني داكشي اللي كاين في مايكل كورس احسن من اللي هنايا في Guess. ما نعرف عاوتاني هنايا هكا. وهنا جينا لمايكل كورس. مايكل كورس عاوتاني حويجاتو زويونين، عنده واحد style زوين، وكاين واحد le style اللي يتمشى معايا. شوفوا عنده تا هو les accessoires فنين، وكانوا دايرين les soldes في بزاف ديال الحوايج. شوفوا بحال هاد ال sac هذا عجبني بزاف، وكنت شفتو هذا ومشيت حتى للدار، بقى في بال ديالي واحد ال sac ما كنت صورته، بقى في البال ديالي ورجعت ديتو باش ما بقاليش في خاطري. من بعد غادي نوريه لكم. كاين صنيدلات، صيكان، كلشي عندهم، الحوايج حتى هما. ولكن داكشي اللي كيعجبني عندهم هما الصيكان والصنادل والسوايع، عندهم سوايع واحد le style زوين. شوف هاد الصندالة كتحمق فنه وخفاف، عندهم حويجات خفاف. وهنايا كنا دخلنا لواحد التيندا، ملي خرجنا لقينا الشتا، كانت الشميشه ومن بعد الشتا. هذا هو الجو الباريزي، جو متقلب جدا. صافي من بعد هكا دخلنا للدار، شرينا داكشي اللي شرينا ودخلنا للدار، وعمتي دارت لنا الباربيكيو. ما بقيتش عاقلة الصراحة واش داك النهار ولا لا غدا عليه. المهم لقيت لكم فيديو مع فيديو، يمكن الغدا عليه. دارت لنا الباربيكيو في الجريدة ديالها، عندها واحد الحديقة اللي زوينة بزاف مع داك الجو اللي زوين بزاف. غادي تشوفوا، غادي ناكد لكم على الجو عندهم زوين، عندهم الجو بارد، كتحسي انك كتستمتعي وانت كتجلسي وانت كتمشي وانت كتوقفي، حيت انا الصهد ما كنحملوش. صافي. وشفتوا معايا داك الرابوز اللي عندها، قلت لها عمتي راه عندك شي حوايج، عندها شي حوايج داك واحد le style قديم، عندها شي رابوز وشي مجمر داير بحال هكا، وشي زعما شاده عمتي في تقاليد بزاف، شي كيسان وشي داكشي عندها غريب عجيب. ما بغيتش نطفل ونصور لكم بزاف ديال الحوايج، راك عارفين باش غادي تبقاي تصوري داكشي في كوزينه وهذه، يعني صورت لي غادي نقدر نصور، واللي ممكن اني نصور كناخذ الاذن 100 مرة. صافي هنا عندها النعناع، كملنا هنا. كنا بغينا نتعشاو في هاد البلاصة هادي، حتى هنا كان المغرب، كان شي 9 ديال الليل. سيقتها وغسلت هذيك الطبلة ودوك الكراسة. صافي حنايا كنشوف هي تصب الشتا، عرفتو خيط من السما ما شاء الله. صافي غير درناها غير تحت واحد، عندها واحد البلاصة هكا مدرقه، درتها تحت منها. هنايا كان صافي غادي تغرب الشمس، كان الجو زوين شوية، هو يتقلب. وصلت ديك 10 تاع الليل بغينا نتعشاو وهو يتقلب الجو. هنا بدينا في الشوا، درنا هكا دوك الجنيوحات تاع الدجاج، الكفتة، les brochettes، ال côtelettes، درنا شليطات، الروز، دعلوك، فلفله، شلاضه باردة. المهم راكو عارفين من كل فن طرف. وهذا المجمر هذا فكرني بالمجمر ديال ماما في المغرب، مصايبه ماما لي يدها واحد المجمر كبير وطويل على قد الطولة ديالها، فاش كنجمعوا كاملين يا سلام، عرفتو دغيا تسالي داك الشوا ما شاء الله. والله العظيم اللي توحشت ماما ودار ماما، وداك الاجواء ديال حنا كاملين مجموعين، الخوت كاملين مجموعين. ان شاء الله الله يسهل على كل واحد. صافي وانا حطينا الطبيله كما قلت لكم، جينا لواحد البلاصة هكا مدرقه حتى الكوزينة، كانوا فيها فوتايات وجبنا ديك الطبلة. شوفوا ما شاء الله البلاطو قداش تبارك الله ما شاء الله، وداكشي لذيذ عند عمتي، واحد الطياب مميز لذيذ جدا. صافي هنا كاع تجمعنا العائلة على المائدة الكبيرة. وهنا فاش كنحطوا الطبلة كنتفكر فتافيت، واحد القناة كانت فتافيت، وكانت واحد الطليانيه فاش كطيب كتقول tutta tavola a mangiare كنت كتعجبني tutta tavola a mangiare. صافي كيما وريتكم هنا في الليل كانت الشتا، وصبحت الشتا، الشتا زوينة. ولهنا كنقول لكم خليتكم على خير حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. تسناوني على قناة فاطمة وفي رحلتي الى باريس. تهلاو.